تقنية التعرف على الوجه تودي السجن، وابل تقول لكم لا تحطوا ستيكر على كاميرات اللابتوبات، وبالتأكيد العرب إلى المريخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بخبر سامسونج والنوت القادم، وصور توضح لنا أن الشاشة حتكون بالفعل مميزة بالذات على النوت 20 ألترا. هذا الجهاز اللي بحيجي بحواف جدا صغيرة على كل الأطراف من ناحية النوت، بالإضافة إلى إمكانية وجود الكاميرا نصف الشاشة في الجهة العلوية، دائرة كاملة وليست دمعة. أيضا نتكلم على قدرة 120 هرتز في الشاشة، شاشة أكثر من 6.4 إنش. قدرات سامسونج من ناحية الكاميرا القوية اللي حطوها في نفس ال S20 ألترا حتيجي مع النوت 20 ألترا، وحنشوف في قدرة جدا عالية. السعر نعم حيكون عالي، وبالتأكيد هتجي مواصفات عالية، وحرجع وأقول نفس اللي قلته أول. ال S20 ألترا كان مخصص وما زال مخصص لفئة محددة من ناس محبين التصوير والشغف حقين التصوير. هنا هنتكلم نفس المثال للألترا، فالنوت 20 بلس يمكن هو يكون المثال الأقرب لعامة المستخدمين وبالذات محبين النوت. شرطة ديترويت وفي حادثة هي الثانية من نوعها تلقي القبض على الشخص الخطأ بسبب غلط في التعرف على الوجه. تقنية التعرف على الوجه ما زالت تقنية قيد التطور والتطوير كل الاثنين، وأيضا قاعدين يستخدموها في الجهات الرسمية حول العالم، في الصين، في أمريكا، وفي بعض الدول، وأيضا يتم اتخاذ بعض القرارات بناء على نفس هذه التقنية. في العادة تكون الأمور صح، ولكن إلا ما يصير في أخطاء، وهذا الشيء اللي طاح فيه أوليفر الشخص اللي تم إلقاء القبض عليه بتهمة أنه تعدى على أحد نوافذ السيارات، أخذ جوال من أحد الأشخاص ورماه برا السيارة، وبالتالي انكسر الجوال. المهم صارت على هذا الشخص قضية، وانطلب التعرف على الوجه، جاب أوليفر اللي هو الشخص الخطأ. هنا لازم نأكد أنه مهما كانت التقنيات متطورة وقوية إلا ما يكون في خطأ، والاستمرارية في التطوير هي اللي حتجيب نسبة خطأ أقل. أحد طرق الذكاء في تقليل الأخطاء جمع بيانات أكثر وتجارب أكثر لنفس التقنية مع المستخدمين، وبالتالي نقلل نسبة الخطأ. وعلى فكرة ترى هذه أحد المبادئ الأساسية كمان اللي قاعدة تستخدم في السيارات تلقائية القيادة، ومن كثر البيانات والداتا اللي بتجمعها السيارات حتقل إن شاء الله نسبة الأخطاء إلى الصفر بإذن واحد أحد، مما يعني أنه حنقدر واحد بشكل جدا كبير. وش رأيكم أنكم تطلعوا معنا في حلقة الأخبار؟ دعوة لكم جميعا أنكم ترسلوا لنا فيديو تشاركوا فيه معنا في حلقة الأخبار، معلومة، خبر، أي حاجة، رسالة، أي شيء، المهم على رقم الواتساب المخصص اللي 095 20 10 20. هذا الرقم الأساسي حق تك بيلز نفسها. ارسلوا على الواتساب مو أسئلة، لا مشاركات. ولا تنسوا أيضا لمحبين المحتوى اللي جدا كثير عندنا في تك بيلز، عندكم جروب تيليجرام حق تك بيلز، واحد من أكبر جروبات التقنية في الوطن العربي، فلا يفوتكم، دائما عليه أشياء رايقة، ويمكن يصير فيه أشياء مجنونة هالكم يوم الجايات بإذن الله. جوجل تقول إن نظام الأندرويد 10 من أكثر الأنظمة تبنيا وأيضا توفرا وأداء، بل إنه الترقيات والتحديثات الأمنية دائما تجي بشكل جدا متسارع على هذا النظام، مما يعني إنه بالفعل النضج في الأندرويد 10 هو شيء جدا كويس وممتاز، وحيعني استمرارية أكثر في هذا النظام وتطويره، ومتشوقين للنسخة الجديدة من نفس النظام. البحث في الكود حق تطبيق البحث من جوجل في نسخته الأخيرة مكن بعض مختصين الكودينج أنهم يعرفوا أو يتوقعوا من خلال قائمة الأجهزة المدعومة في نفس هذا الكود للتطبيق أنهم يقولوا وش الجوالات اللي جاية من جوجل. فعرفنا أن الجوجل بيكسل 4A نسخة ال 5G، وأيضا جوجل بيكسل 5. طيب وين راح ال 5 إكسل؟ هذا الشيء اللي جاء أكثر من خبر، لأنه كنا متوقعين أجهزة من جوجل بالذات جوجل بيكسل 5، ولكن إنه نسخة الإكسل ما يجي كلام عليها وأصلا ما تكون متوفرة في هذا الكود يمكن تجيب لنا تساؤلات، لأنه تم شملها برمجيا بأنها نفس القاعدة البرمجية حقت نسخة ال 5، فال5 وال5 إكسل نفس الشيء، أو إنه بالفعل يمكن ما يكون في نسخة إكسل من الأداء السابق لنسخ الإكسل وما كان عليها الزخم الكبير. ننتظر ونشوف، ومؤتمرهم يلا قرب والله يستر يا رب. أبل تنزل تحذير لمستخدمين الماك بوك برو وأيضا الماك بوك إير أنهم ما يحطوا القطع البلاستيكية اللي تغطي نفس الكاميرا ويخلوها موجودة أثناء إغلاقهم لنفس الأجهزة حقت اللابتوب حقتهم، وبالتالي أبل تنصح
مو انكم تتخلوا عن خصوصيتكم ابدا. ابل الشيء اللي تنصح فيه انه ما تسووا هذه الطريقة، لانه امكانية كسر الشاشة ترتفع اكثر مع هذا الامر، لانه نفس المساحة اللي موجودة ما بين لوحة المفاتيح ونفس الشاشة جدا قليلة، وهندسوها بشكل جدا عالي. بل ايضا ابل تؤكد حرصها على الخصوصية وتقول انه اصلا الكاميرا الامامية في جنبها لمبة خضراء دائما وهندسيا لازم تشتغل هاللمبة الخضراء إذا أصلا تم تشغيل الكاميرا، ولا في طريقة لتعدي هذا الأمر هندسيا حسب كلام أبل. وبحط لكم صفحة نفس الدعم حقت أبل اللي ينصحوا فيها في هذا الأمر، فوجب التنبيه والتحذير. دائما نذكر أن الشركات بالذات الشركات الأساسية الكبيرة ليش نعتمد على برامجهم وأجهزتهم والأشياء اللي ينصحونا فيها، لأنه أكيد الخصوصية اللي يحاولوا يعطوها للمستخدمين مو بس لعيوننا سواد عيوننا، لا الخصوصية هذه تعني أنهم في أمان، ما في قضايا عليهم، ما في مشاكل، وأيضا هم حرصوا علينا وقدروا يحافظوا على استثمارهم ومبيعاتهم في السوق. فالأمور وين وين، فوز فوز لكل الأطراف. خصوصيتنا جبناها وهم جابوا الشيء جدا صحيح لنا ولا، والوصول دائما يقدروا عليه. تيك توك ولا كل التطبيق الوصول يقدروا عليه، في الحالات الخاصة بالتأكيد إلا ما يكون لكل قاعدة شواذ. وما زالت التسريبات تلمح لنظارة واقع افتراضي قادمة من شركة أبل، ولكن أكيد هذه النظارة ما حنشوفها هذه السنة ولا حتى يمكن السنة الجاية، بل أنه أقرب شيء عام 2022 يمكن يتكلموا عليها كتطوير السنة القادمة، ولكن كتوفر للمستخدمين متوقع أنه لسه يبغى لها سنة إلى سنتين للنضوج. وش الهدف من أن أبل تدخل هذا المجال بالذات بعد الفشل اللي صار مع جوجل في جعل هذا المبدأ ينتشر، اللي هو نظارة فيها واقع معزز نقدر نقول وليس افتراضي. فالواقع المعزز وانك تحصل على معلومات اضافيه من نظارات شيء جدا جميل. جربتها، استخدمتها، سويت فيها فيديو، الى الحين موجوده عندي نفس نظاره جوجل، من امتع الاشياء. ولكن الناس اللي حولك وايضا طبيعه التقنيه ما تعودوا عليها الناس كثير، فبالتالي في رهبه، في خوف من الامر. ما تصدقوا حتى في امريكا وانا امشي فيها كنت الا الناس تيجي وتتكلم انه يعني يمديك تشوف شيء احنا ما نشوفه، يمديك تشوف من ملابسنا، يعني افكار غريبه، وتتكلموا على ناس في هذا الزمن وفي هذا العصر. ليش؟ لأنه أي غريب يمكن يكون غير مألوف على الناس، بالذات لما تلاقي كاميرا موجهة لهم في كل الأوقات. فهذا الأمر اللي جابته جوجل حتى قبل صراعات السوشيال ميديا اللي انتشرت بشكل جذري آخر 4 سنوات. فأبل لما تيجي وتجيب هذا المنظومة إلا ما يكون في لها هدف جدا كبير. من معلومات سابقة عرفنا أنه هذه النظارات حتكون بمقاسات محددة، حتكون أيضا تنطلب من الموقع ومن مزودين مخصصين تمكن طلبها، يا إما تكون لللبس العادي والحماية من شاشات الكمبيوتر، أو تكون بالفعل طبية أيضا بوجود العدسات. إمكانيات نحصل عليها، بعض الإرشادات، بعض المعلومات اللي تطلع، ولكن إلى الحين ما في الوجهة الأساسية اللي تبغاها نفس أبل من توفير هذه النظارة للمستخدمين. يمكن تنحصر على قطاع التعليم زي ما نظارة جوجل انحصرت في الأعمال والتعليم لفترة جدا طويلة. ماي ام بي يو اكس اللي هو ماي مرسيدس بنز يوزر اكسبيرينس، نتكلم على نفس النظام التشغيل اللي يستخدم في سيارات الاس كلاس من مرسيدس، مع قدرات جدا عالية ومستشعرات إضافية تتتبع العين وأيضا تتتبع الرأس، وبقدرات تمكن نفس السيارة أنها تتفاعل مع قائد المركبة وأيضا تستشعر ما يريده قبل ما يتمم الأمر. وهذه أحد الأشياء اللي سألتها لنفس مسؤول التطوير لهذا النظام لما قابلته السنة الماضية. أحد الأشياء اللي سألتها كيف تتوقع أنكم تخلوا مع نظامكم التشغيل اللي تحطوه في السيارة أنه الناس حتستانس على هالنظام وما حيكون في عقبة التبني اللي دائما نشوفها في أنظمة السيارات. دائما يقول لك سوي كذا عشان يصير كذا، ونظام الجوال غير نظام السيارة، فما يكون في ألفة بين الاثنين ولا يكون في سينرجي، فبالتالي حتتبناها في البداية، ولكن قلما ناس يستمروا على النظام التشغيلي أو الواجهة التشغيلية اللي موجودة في السيارة. لما يكون النظام أندرويد أوتو قال لك أبل كار بلاي، الناس تتبنى بشكل رايق على حسب جوالها. ولكن كيف حيكون الوضع لو انتم طلعتوا نظامكم الخاص؟ وهذا الشيء اللي كانت اصلا مرسيدس تبيه، وبحط لكم الفيديو الخاص لهذا الامر اللي تكلم فيه عن نفس اللقاء. الحين لازم نوضح انه مرسيدس عندهم توجهات خرافية، وايضا بالفعل كمية البحث اللي يسووها يحطوا نمط زي الستاندرد، زي انه هذه الاسس والقيم عشان الناس الباقية تتابعها ويبدأوا يتبنوها ويدخلوا هذه المنظومة. اشوف انه تحدي ضخم على مرسيدس، ولكن من كل الصور اللي شفتوها هذه حقت الاس كلاس واضح شيء جميل جدا جاي.
العرب إلى المريخ بإذن واحد أحد من خلال مسبار الأمل الذي يطلق من الإمارات العربية المتحدة. نتمنى لهم التوفيق. المسبار نفسه تلقائي القيادة، بالإضافة إلى أنه بيطلق من المنصة في اليابان، وحيكون بتاريخ 15 الشهر هذا بإذن واحد أحد. قبل 7 سنوات كان الأمر حلم، والحين بدأ في التحقق، وحيكون هذا المسبار الأول اللي حيكون في رحلة تمتد إلى 493 مليون كيلومتر إلى المريخ. وخلال هذه الرحلة بيكون استكشاف للمريخ، وبإذن الله نشوف الوضع كيف. يا جماعة أوكي، قبل ما تقعد بعضكم يقعد يقول إنه لا وما في وما يصير، أوكي، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، وكل الشيء اللي قاعد يصير إحنا لسه في السماء الدنيا. ولا تتوقعوا أبدا عقليتنا كبشر أبدا تقارن بعقلية الخالق سبحانه وتعالى اللي قال وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. يعني كل اللي قاعدين نبحث ونسويه ونعمله ترى ولا شيء قدام علمه سبحانه وتعالى. فخلونا نستكشف ونشوف ونعرف، لأنه رب العالمين يبينا نستكشف، يبينا نعرف، يبينا نشوف. هالعلم القليل اللي من يوم ما خلقنا إلين ما نهاية الزمن ما حنجيب إلا هالشوي، فخلونا نشوف هالشوي وشو. وسبحان رب العالمين أكرم منه ما في. ولازم أوضح أنه مسبار الأمل هو أول مهمة بين الكواكب لدولة الإمارات العربية المتحدة، وبإذن واحد أحد في هدف جدا أساسي هو تزويد المجتمع العلمي العالمي ببيانات جديدة. وبإذن واحد أحد المسبار بيحلق حول المريخ بطريقة لم يتم إجراؤها من قبل. والإمارات عندها 9 أقمار صناعية في الفضاء للاتصالات وجمع المعلومات، وأيضا عندها خطط لإطلاق 8 أقمار أخرى في السنوات القادمة بإذن واحد أحد. ولكل الأشخاص اللي قاعدين إلى الحين يشككوا في التقنية والفضاء ووصولنا لنفس الفضاء، كيف يشتغل GPS Global Positioning System؟ يعني نقدر نقول انه هذا النظام اللي من خلال جوجل بدنا نروح نجي لكل مكان في العالم، ويسر علينا امور جدا كثيره بقدره الله سبحانه وتعالى مما اعطانا من علم والبحث اللي احنا سويناه. شلون صارت نهايه الحلقه وكل حلقه؟ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. قبل ما تروحوا تشوفوا شيء ثاني، بالذات لو نتكلم على الجوال اللي ينطوي من هواوي اللي هو الميت اكسس اللي ب10,000 ريال حوالي $3,000. أول ادخلوا على الواتساب 05-90-20-10-20، ارسلوا لي فيديو ولا ارسلوا لي شيء، وإن شاء الله بختار بعض الأشياء بتطلع في الحلقات الجاية. فبإذن واحد أحد أشوفكم على خير بإذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. ما أدري شاكي ما سويتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.